هو هذا المتهم مو؟ نعم سيدي. بابا انت خما ضربوك الولد وسوياك اعمال غير انسانيه؟ لا لا سيدي، الحمد لله كل شيء ما سوى سيدي. بابا العدها ليش عينك مرمته؟ سيدي هاي من السهر والقهر والتعب سيدي. يا ابني غير تنتبه على نفسك وتعوف السهر. اسمك؟ سيدي محمد حسن اسمي. لقبك؟ فلفول سيدي. لا قشمر جاي تحشش؟ لا ابو سيدي، بس طب منطقتنا سيدي كلها جاي تعرفني والكبار الحمد لله والشكر. سنك؟ سيدي وقع بغرفه التحقيق. لا قشمر سنك يعني عمرك؟ لا ابو سيدي عمري قلت 21 سيدي. سيدي اي سوالف شلون قتلته؟ سيدي حاله خاصة قلت لك سيدي وقتلته سيدي، صار اللي صار ومتندم لساني. كنت جوعان سيدي بوقتها، كنت جوعان والله سيدي، جوعان ونعسان، لو ما نعسان ما قتلت اني، كنت جوعان كلش، شلون من الجوع لو حتى ابوي قتله. ذاك يوم كنت جوعان دلعب بوجي سيدي. ايه؟ لا scope عندي لا كل شيء ما، حتى ما طبيت بوشي سيدي. طبينا احنا ال team كان لهم رمانه، كنت جوعان وكان لهم رمانه، ما اعرف احد من الجوع سيدي. اها. وانحضر 45 يوم. هسه راح تحكي شلون قتلته لو لا؟ سيدي والله متندم انا سيدي. حسن! سيدي كان سيم ما عندي سيدي، الا اقول لك سيم ما عندي سيدي. من انت ما عندك سيم شلون تفتح سيات؟ سيدي ظرف خاص وفتحت سيدي، صار اللي صار وقتلت. لك كان استحيت على نفسك، شلون قلبك نطاق تقتل الدوش ايش بيد صاحبك؟ سيدي قلت لك ظرف خاص لو ادري بيه بيده كان ما قتله. لا قشمر من انت ما عندك سيات شلون تفتح سيات؟ سيدي والله انجبرت سيدي. وما عندي بس هو هذا كان، وقلت خلينا نلعبه واجتهدت سيدي انا يمي. اكيد هسه انت متندم على هاي فعلتك مو؟ سيدي مو بس متندم، كلش فتنا متندم. لو رجع بك الوقت ايش راح تسوي؟ سيدي اقتل الدوبه سيدي. طيح الله حظك اي والله. حسين. نعم سيدي. اخذ هذا ما يفيد بالحكي. لا سيدي. اوقف يا زمن وياك الحساب. لا قشمر سنك يعني عمرك. لا عفو سيدي محمد حسن. كمل. لا قشمر سنك يعني عمرك. لا عفو سيدي محمد حسن. خرب عصيت البابا. صار.